ليه لازم اجوع الفراخ؟ وكمان معلقة واحدة بس هستخدمها ان شاء الله. مفيش فراخ عندك هتأخر في انتاج البيض. مفيش فراخ عندك هتبيض وترجع تقطع بيض تاني. مفيش فراخ عندك هتبقى ضعيفة وسفيفة ووزنها ضعيف وهفتانة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في فيديو جديد في قناتكم تربية بيتي. ان شاء الله النهاردة الفراخ معانا البلدي البياض عمر شهر زي ما انتوا عارفين. يعني قولي دلوقتي شهر وخمس ايام. طبعا الاكل اللي هم بياكلوه ده الاكل الناشف، لان دلوقتي العصر هيأذن. فانا طول النهار بنعمل بدايل علف زي ما انتوا عارفين. وبعد العصر كده او قرب العصر او ساعة العصر انا بحط لهم الاكل ده، هيفضل معاهم لحد طول الليل لحد تاني يوم الصبح. زي ما انتوا شايفين كده الفراخ بتبهدل الدنيا وبتوقعه في الارض، لكن بيرجعوا ياكلوه تاني. انا مش هحط غيره اكل تاني خالص الا لما ياكلوه يخلصوه، ده اللي قدامهم ده واللي في الارض ده. وبعد كده يرجعوا اسيبهم كمان شويه جعانين. بعد ما يجوعوا ابدا احط لهم بقى اكل تاني. طيب ليه انا بجوع الفراخ؟ ايه الهدف؟ لحد دلوقتي لسه الناس بتسالني ليه لازم اجوع الفراخ بتاعتي. ده مهم جدا يا جماعه واساسي، وبالذات الفراخ اللي بتبيض مهم جدا ان انت تجوعيها، بس مش لفترات طويله. ونبدا التجويع ده من عمر يوم، يعني من الفراخ لسه صغيره بنبدا نجوع، بس مش هنجوع لفترات طويله برضو. يعني الفرخ الصغير اللي هو اول يوم ده كنا بنجوعه في الاول نص ساعة ربع ساعة. دلوقتي الحمد لله الكهرباء بتقطع ساعتين فغصب عننا، فهو بقى يجوع ساعتين وعادي وبيكمل وعادي. يعني الفراخ دي تتربط برضو في جو البرد والسقعة والكهرباء اللي بتقطع دي، فممكن برضو يكون ده مؤثر شوية عليهم في الوزن. ولكن موضوع الوزن ده ما شاء الله هي الفراخ دي بلدي، فطبيعي الفراخ البلدي ما بتبقاش وزنها كبير زي الفراخ التسمين. وناخد بالنا من الحكاية دي. تقولي لي هو في البلدي تسمين؟ اقول لك في دلوقتي انواع مستنبطة هما بيهجنوها مع بعضها بتطلع للتسمين فقط. ومع الأسف ناس كتيرة جدا بتبيعها وتقول لك دي بيض وتسمين. هو طبيعي الفرخة هتبيض، بس هل هتكمل معايا في البيض؟ يعني ما انا معرفش. هو مش عايزة اغلط في حد او مش عايزة اقول انه حد بيكذب على الناس او حاجة، هو ممكن يكونوا ما عندهمش خبرة. مثلا تقول لي دكتورة قالت لي فراخ الروزي بيض ولحم. هي بيض ولحم بس هي لا تصلح للبيض. الواقع العملي احنا لما خدناها وجربناها وسيبناها تبيض ماتت مننا، مكملتش معانا. فرحتنا بالبيض شهرين ثلاثة بعد ما خربت بيتنا في الأكل. طبعا الرز دي بتاكل زي الوحش. الفراخ الفيوم الروزي بتاكل زي الوحش، واللي رباها وشاف السلالات دي عارفها، وعارف ان هي على 3 4 شهور بتكون الفرخة ما شاء الله 4 كيلو. من ايه؟ من اكلي انا، من فلوسي. يعني هي مش ببلاش، هي ما كبرتش كده ببلاش، من جيبي كبرت بالوزن ده. ويا ريتها بقى لما هتيجي تبيضها هتبيض لي مثلا في اليوم بيضتين تلاتة. طب انا موافقه تبيض بيضه واحده، حتى بلاش بيضتين تلاتة على حجمها ده. لا، هتبيض لك يوم ويوم كل يومين. وسكتنا وقلنا ماشي وتخربنا في الاكل. وخلي بالك لو حسبتي ساعتها تكلفه البيضه هتلاقيها ضعف ما انت هتشتريها من بره، لان هي بتاكل كتير جدا وبتديك انتاج قليل جدا. فكده ده البيضه واقفه معاكي يمكن ب10 جنيه. هي عماله ما شاء الله تزيد وتتخن وتمزمز كده وتبقى عامله زي فراخ الست ام شوشو اللي كانت بتقول عليها في المسرحيه. تمشي تتمخطر لكن مفيش بيض. فدي حلاوتها انك تذبحيها وتملي بيها التلاجة وتعمري بيها الحله بتاعتك وتدفي عليها في الشتاء. لان حتى لو انت قبلتي بالوضع ده وقلتي ايه يعني فراخ بيضة غالية غالية بس مش مهم ما هي نظيفة ومن بيتي، وبعد ما صرفت عليهم هي الفرخة نفسها مش هتقدر تكمل مع حضرتك وهتقولك اوروفوار وهتلاقيها عيت وتعبت. واي حاجة معدية جنبها كده على طول هتلاقيها باظت وتعبت وما انتش عارفة وما بتتعالجش بقى. يعني تحاولي تعالجي ما بترجعش تعالج تاني ومش هترجع تبيض تاني يعني. فبتبقى صعبة جدا. تبص تلاقي عنقود البيض انضرب. لما تذبحيها كده تلاقي كيس البيض مضروب، جاي لها اي مشكلة في اي حاجة. المهم انها مش هتكمل معاكي 3 4 شهور للبيض. طيب انا جبتهم اعمل ايه؟ ما تعمليش حاجة، كملي وافرحي بالبيضة بتاعتهم. تمام. الناس اللي جابت فيوم رز على انها لانتاج البيض رسبيهم لحد ما شاء الله ما يكبروا معاكي هتلاقي الفرخة الله اكبر 4 كيلو 5 كيلو حاجة كده. ما شاء الله عسل.
طعمها جميل لان انت مربياها في بيتك، وبالذات لو بتاكلي بالاكل اللي احنا بنقول عليه دوت اكل رخيص جدا واكل جميل. انا بحبهم جدا، وحتى انا جايباهم لسه، جايبه دفعه جديده عشان رمضان ان شاء الله، وهبدا انشرهم هنا على القناه قريب. يعني النهارده ممكن انزل لكم فيديو عنهم من اول يوم بقى اللي احنا استقبلناهم فيه. بس انا حطاهم مع الفراخ البيضة علشان الجو ساقع. فانتي هتعملي ايه بقى؟ الفراخ بتاعتك ربيها وسيبيها تكبر ماشي، وافرحي بالبروتين بتاعتها. اول ما تلاقي هيبداوا يشاوروا عقلهم تعبانين عايزين يتعبوا، تقومي دبحة على طول. وهتقولي لي بقى ده انا دبحتها ولقيت فيها دهون رهيبة. اوعي ترمي الدهن ده، ده كنز، خسارة، حرام والله لو رميتيه. انت عارفة ان ده هينقذ حياتك وحياة بيتك كله وحياة اولادك، هينقذ حياتك من الضغط. لو انت كنت عندك مشاكل في الضغط هقولك دلوقتي السبب المشاكل دي. انا عارفه ان ده خارج موضوع الفيديو، بس دي حاجه مهمه مرتبطه باللي احنا بنعمله. انا اصلا بنربي ليه؟ عشان ناكل اكل نظيف ونبعد عن الامراض. هو الهدف من الاكل مش ان الواحد يتخن، الهدف من الاكل انه يحافظ على صحته ويقوم حياته، يعني يكمل حياته. احنا بناكل عشان نعيش، مش عايشين عشان ناكل. فلما ناكل عشان نعيش يبقى لازم ناكل اكل صحي يخلينا نعيش حياة صحية. عشان كده بنربي اكلنا بايدينا علشان نبقى عارفين هو واكل ايه. لان دلوقتي في حاجات غريبة بتتعمل حتى في السلالات نفسها، حتى في استنباط السلالات نفسها. يعني احنا دلوقتي مستغربين الفراخ اللي قدامنا دي ان دي عندها شهر، عندها 35 يوم، مع ان في فراخ تانية في العمر ده بتبقى قد كده مرتين. دي علشانها طبيعية، الفراخ دي طبيعية. يعني الراجل حاططها طبيعي، متهجنة مش متهجنة بقى، طالعة متفقسة فقاسة طبيعية من أهالي طبيعيين، مش معمولة شغل معامل. شغل التهجينات بتاع المعامل والاستنباط ده مش معمولة. فدي تعتبر أحلى حاجة. ولعلمك دي في الأكل أحلى مليون مرة من التانية، بس احنا خلاص اتعودنا على الحاجات الكبيرة بقى. فبنقول ايه؟ اهو اللي نعرفه احسن من اللي ما نعرفوش. فاحنا نقوم نربي بايدنا، نبقى عارفين الحاجة دي كلت ايه، غير لما نبقى مش عارفين خالص هي كلت ايه. كفاية احنا مش عارفين هي اتعملت ازاي. فالفراخ اللي هي الروزي دي، الدهون بقى اللي جواها دي كنز. عايزة تعرفي الكنز ده؟ عشان ما اطولش الفيديو او هيقعد 7 ساعات، فاكتبي لي في التعليقات، احطلك الرابط بتاعه، الكنز وفوائده. ايه بقى فوائده؟ انه هيريحك من استخدام، اولا مش هتستخدمي الزيت، مش هتشتري الزيت اللي بقى غالي وهو اصلا سم. الزيت ده والسمنة الصناعي سم احنا بناكله. اي حد عنده ضغط، حد عنده مشاكل في التنفس، حد عنده مشاكل في هشاشة العظام في جسمه، في القلب، كل ده بسبب الزيت الصناعي والسمنة الصناعي. حاولي تبعديهم عن بيتك خالص. لو كنتي مريضة ضغط بتعرفي ان، او عندك حد في البيت كده، فلازم تعرفي ان السبب هو الزيت المصنع المهدرج والسمنة المصنعة المهدرجة. طيب ايه البديل؟ البديل هتلاقيه في الفراخ الفيوم الرز بتاعت التسمين دي. الدهن الكتير قوي اللي انت هتبقي زعلانة منه ده، هو ده اللي هيبقى معاكي. تقدري يعني، بصي جميل جدا. اكتبي لي بس في التعليقات وانا هحط لك الرابط، هيبقى كلام ايه تفصيل عن كده وهتفهمي اكتر من كده. خلينا نرجع لموضوعنا، وبعتذر عن ان انا دخلت في موضوع تاني، بس هو موضوع مهم صراحة. موضوع التجويع بتاع الفراخ، لازم اجوعهم علشان يغسلوا جسمهم من السموم. دي طريقة مهمة جدا لغسيل الفراخ جسمها من السموم. الفراخ فيها تركاية كده لازم تعرفيها. الفراخ بتحب التنوع في الاكل، فلازم كل شوية تنوعي، ما تحطيش نفس النوع الأكل واحد. لو حطيتي نفس نوع أكل واحد فراخ هتخس معاكي وهتكره الأكل. لازم كل شوية تحطي نوع شكل، ولازم تجوعي الفرخ علشان ياكل. الفراخ واقعة دلوقتي على الأكل اللي قدامهم. انتوا عارفين الأكل اللي قدامهم ده ايه؟ علف وتشيشة اللي احنا عملناه في الفيديو اللي فات. لو انت عايزة الرابط بتاع الفراخ دي من اول يوم ما تابعتيهاش لحد النهاردة، اكتبي لي في التعليقات. الفراخ دي فراخ بلدي لانتاج البيض ان شاء الله. اكتبي لي في التعليقات لو انت ما شفتهاش، احط لك رابط بتاعها من اول يوم لحد النهاردة. فالاكل اللي بياكلوه ده عبارة عن علف 21%، دي شيشة ردة، ومع ذلك بياكلوها بالشكل ده. ليه؟ لانهم جاعوا. فده بيخلي الفرخ حلو معاكي وصحته حلوة. من ناحية بيخلص من السموم، من الناحية التانية ان هو ايه؟
بيبقى عنده قابلية للأكل، يعني شهيته حلوة وبيقع على الأكل. طيب هما وقعوا الأكل كده وبهدلوه ورجعوا كلوا من على الأرض تاني، ما بيجيش لهم أمراض معوية؟ طبيعي لازم يجي لهم. طب إيه الحل بقى في كده؟ إن أنا بحط قرص فلاجيل على المية كل أسبوع. لازم الخل أو الليمون أو الخل والليمون مع بعض في سقاية كده كل يومين 3 لازم. زي ما انتوا شايفين كمان لازم السقاية تكون مرفوعة عن الأرض، زي ما انت شايفة كده حطاها مرفوعة عن الأرض، لأن ما ينفعش الفرخ يشرب وياكل ويعمل فضلات في المية اللي بيشرب منها، فلازم تبقى مرفوعة كده يدوب يطول المية ويشرب منها. دي حاجات مهمة وبسيطة. طيب ايه بقى المعلقة اللي انت قلتي عليها النهاردة اللي هتخلي الفراخ تبيض؟ معلش هو الفيديو هيطول معانا شوية، بس المعلومات مهمة ولازم نتعلمها. يبقى احنا اتفقنا كده على مبدأ انه الفراخ بتاعتنا ايه، لازم نجوعها. وليه عرفنا نجوعها ليه؟ مهم جدا على الاقل تجوعي الفراخ 3-4 ساعات كل يوم مادام كملوا عمر شهر. ده التركيبة اللي هنعملها مع بعض، اللي احنا عملناها ليهم برضو هم صغيرين، فلازم افكرك بيها تاني علشان هنمشي عليها فترة بعد كده. مهمة جدا جدا، عبارة عن معلقة نشا، بتاع ده كوباية نشا او ربع كيلو من النشا. وممكن نحط عليها كوباية من طحين او دقيق الشعير. يا ريت لو عندك دقيق شعير مع دقيق النشا، كوباية نشا وكوباية دقيق من دقيق الشعير. مفيش شعير خلاص مش مشكلة، كفاية النشا. واحط عليهم اللبن البودر. انا جايبة كيسين عشان انا هعمل بطرمان كده بيقعد معاكي فترة، بيكفي كل الطيور بتاعتك. ده اللبن البودر ده كنز للتسمين ولزيادة الوزن وللفيتامينات والبروتينات وللدهون، في حاجات مهمة قوي. وكمان هحط كده شوية كزبرة مطحونة وكمون مطحون علشان برضو احافظ على الفراخ وعلى شهيتهم. شوية من الكركم. بجد الوصفة هايلة جدا ومتكاملة. هتاخدي منها معلقة وتحطيها على الأكل بتاع الفراخ بتاعتك. كمون مطحون، كزبرة مطحونة، كركم، توم باودر، بصل باودر. لو عندك زعتر ناشف ممتاز جدا. ويا سلام بجد بقى لو عندك قرنفل مطحون، حقيقي قرنفل مطحون. فبجد انسي ان فراخك الله اكبر يحصل معاها اي مشكله خالص. والله العظيم هتدعيلي لو انت عملتي كده. ده الزعتر عندي، بس ما عنديش مع الاسف القرنفل المطحون. حطي كده قرنفل مطحون معلقه كبيره على الخلطه دي وهتدعيلي. وهنكملها بقى بالروعه بتاعتنا دي اللي هي الخميره الفوريه. حطي كيسين 3 مفيش اي مشكله. على المقدار ده هنحط 3 اكياس، لان اصلا الكيس في ما جيش معلقه صغيره قد كده. الخميره الفوريه الناشفه دي. وقلبي بقى المكونات دي مع بعض، وبناخد منها معلقه على الاكل، بس حاولي تحطيه على اكل يعني مثلا ايه بأي اكل بيت، رز مكرونه بتاع، حطيه عليه. ليه؟ لان هتضمني ان مفيش حاجه منه هتقع في الارض تتهدر في الارض. وبعدين رشه ملح كده، معلقه من الملح. الملح ده فيه عناصر مهمه جدا، يعني فيه صوديوم وفيه حاجات مهمه جدا الفراخ محتاجه لها. عايزاكي تجربي الوصفة دي لو عندك فراخ بلدي ضعيفة وعايزة وزنها يكبر، تجوعيها وزي ما قلت لك تعالجي ازاي المشاكل المعوية بالفلاجيل والخل، وكمان عصير الليمون. وتحطي بقى معلقة من البتاع ده، انا احطها في البطرمان واخد منها